C'était un match نجمو نقولوا facile، فهمت كيفاه؟ وشنو شغل داروا لنا شوية la pression والدراري خافوا شويه، جابوا لهم الغاشي. Heureusement كان un trio d'arbitrage، يعني تبارك الله، فهمت كيفاه؟ وانا على بالك ما خلاونيش ندخل باش نماناجي parce que ما عنديش la licence، صح عندهم الحق، ولكن حبوا يديروا لنا شغل un coup monté باش انا ما نماناجيش باش نجمو نخسروا الماتش. هذا هو، ودوكا تكاليفينا للبلاي اوف ان شاء الله à partir de la semaine prochaine. حميد، واش من حاجة تهديها لعين طاير؟ واش ندير عين طاير؟ الكاس هذايا. الكاس هذا تاع كيما يقولوا تاع عين طاير كاع، وتاع ال jeunes foot، تاع les entraîneurs تاع ال jeunes foot، وتاع les parents d'élèves تاع ال jeunes foot هكذا، وتاع اللي عاونونا هنايا جميع كاين les gardiens كيما حكيم ومالك وجماعه هكذا، وان شاء الله البلاي اوف نزيدو نهدوا لهم. هذا ولا هذا ولا. ان شاء الله. صح.